إلى مواطن يوثق حال بيته الذي غمرته المياه ويوجه كلامه إلى الحكومة والمرجعية متهما إياهما بالتقصير المتعمد. هذا وضعنا، هذا وضعنا يا حكومة، يا حكومة، يا حكومة العراق، هذا وضعنا، هذا وضعنا. شوفوا هذا وضعنا. وهذا طمست كل الكهربائيات، طمست، صار لنا يومين، يومين ما حد سأل، ما حد سأل، مع كل الأسف. تروح تذب عطالة بطالة يقول لك ماكو، مسدودة. تروح للبصرة ما حد يمشيك، يقول لك انت لسانك عمارة، عمارة حتى ما حد يلفيك. تروح للعمارة يقول لك مسمسكاتك بصرة، ما حد يلفيك. إنا لله وإنا إليه راجعون. المن نشتكي؟ المن نشتكي؟ المن نشتكي؟ يا المرجعية والله ما انتبهت الذمة إلى يوم القيامة. كل واحد مقصر بحق الفقراء. هذا وضعنا، شوفوا هذا وضعنا، هذا وضعنا يا حكومة. الدفاع، الداخلية، المرجعية، بعد الناشد من؟ الناشد من بعد؟ هذا وضعنا.